السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. هذه غيبة يا خاوتي، عندي واحد الشهرين هكاك ما حطيتش فيديو. المهم ما حبيتش نهضر على كل حال على الاحداث اللي كانت صاريه، يعني الاحداث اللي كانت صاريه يعني مور جمال بالماضي. المهم خلصت بانهم جابوا entraîneur جديد اللي هو فلاديمير بيتكوفيتش، وحبيت ننتظر انا حتى نلعبوا المباراتين هذوك مع بوليفيا ومع جنوب افريقيا. وشفنا بزاف امور، يعني شفنا ايجابيات وشفنا سلبيات. ناهيك على هذوك الناس اللي بقاو يهضروا، بقاو شغل بقاو يهضروا هكا، يكثروا الهضره، يهضروا على كل حاجه، على بالماضي، على كذا، وبالماضي خمس مع ابراهيمي وما خمسش وكذا. المهم يحبوا يديروا politique. المفيد في المباراتين هذوك كما قلت لكم يا خوتي شفنا امور مليحه، شفنا امور مليحه هجوميا، شفنا بزاف امور مليحه. يعني كان كاين مستوى هجومي، كان كاين مستوى تاع لعب les joueurs، surtout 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 في المباراة تاع جنوب افريقيا deuxième mi-temps. تحركت المنظومة الهجومية خوتي، بكل صراحة تحركت المنظومة الهجومية، كان كاين un style de jeu. même les joueurs اللي التحقوا بالمنتخب الوطني جدد، شفنا يعني شفنا اسماوات من اول مباراة. هو يقول لك le bon joueur يبان في le premier match. خاوتي بكل صراحة لو كان تروحو تشوفو جميع joueur لعب premier match مع l'équipe nationale مليح بان، كيما عمورة مثلا. هاذوما les joueurs ثاني انا شفت، يعني شفت كيما هذاك الحاج موسى، شفتو انا premier match، بكل صراحة خاوتي c'est un bon joueur. كان هذاك l'avant-centre هذاك اللي مد l'assist لبنزية ثانيك، malgré راطا بزاف ولكن joueur مليح، شغل بان تحرك premier match، بدا يتحرك. هذه نقطة مليحة، هذه من الناحية الهجومية خوتي. ولكن دفاعيا كارثة خوتي، كارثة بكل صراحة، ما عندناش défense. وبان العيب مع l'entraîneur هذا جديد، شغل بان العيب تاع la défense. هي في الاول ما كانش عندنا دفاع، احنا ما كناش فايقين له شغل مليح، كان شغل متدهور. بصح دوكا بانت الحكاية بلي حنا عندنا دفاع ضعيف. Non surtout انت في deux matchs t'encaisses six buts، ما عليناش، حنا نشوفها بلي نقطة مليحة. علاش؟ لأن دوكا لازم l'entraîneur جديد هذا لازم يبدا يخدم على la défense، لازم يدير حل، لازم يدير حل la défense. هذه هي خوتي. والسيناريو المتوقع يا خوتي كالعادة، دوك هذا بيتكوفيتش حيخلوه يخدم واحد ال période، وممكن انه بعد coupe du monde حيبانو واحد الامور وكيف كيف، parce que حتعاود نفس الكاسيطة اللي صرات مع حاليلوزيتش واللي صرات مع بالماضي واللي صرات مع المدربين السابقين. ثاني حتتعاود نفس الحكاية، مور ما يدير certain objectif، ما نقولوش objectif وانما يحقق بالك كاش انجاز هكا، بالك في coupe du monde، بالك في coupe du monde، من بعد حيسيو يديروا له تيكي تاكا كيما داروها بالماضي. والارجح الارجح الارجح انا نشوف بلي هاد l'entraîneur عنده نفس التخمام بالك تاع حاليلوزيتش، بالك حيجوز période، ممكن انه démissionner اذا شاف الحالة ما تعجبش. ça dépend من هذاك الوقت نشوف. بالنسبة يا خوتي ثاني شفت واحد الهضرة بزاف على واحد ال joueur واللي هو عدلي، ياسين عدلي. خوتي بكل صراحة نقولها لكم، نقولها لكم direct، ما هو joueur، والله ما راهو لاعب، ما هو joueur خوتي. bon ماشي لاعب، ما تفهمونيش بهذاك المنطق هذاك، وانما ماشي لاعب اللي تستاهل تهضر عليه بزاف. ما انا نشوف بالك يعني حتى في الميلون ما normalement يحمد ربي لا يلعب في grand club كيما الميلون، لاخاطرش بيناتنا خاوتي نهضرو على l'équipe nationale، تكومباري زعما نقولو في ال poste تاعو، ممكن انك زعما نجو نكومباريوه مع عوار، شكون خير عدلي ولا عوار؟ الناس برك بالك ما كانتش تبع عوار كي كان في ليون، c'est un très bon joueur خاوتي، c'est un excellent joueur. دوكا عوار مازال ما تأقلمش، مازال ما صابش روحو، لاخاطش راكم على بالكم الاصابات وشحال لعب من ماتش، مازال ما حكمش روحو مليح. بالك مع ال collectif جديدة هذيك جديدة هذيا ممكن. مع l'entraîneur هذا يلقى des solutions يخدم عليه، خاطش عوار يعني ما بعيد بزاف، المستوى تاعو بعيد بزاف على عدلي. عدلي حنا برك كثرنا الهدرة، هذا ما كان. ما هو بالك هنا بلا زعما ما نستناو رايو، parce que حنا شغل نحبو suspense. Même لو كان عدلي خير الجزائر يلعب في الجزائر، ما عندوش بلاصة، ما عندوش بلاصة خاوتي في l'équipe nationale، بكل صراحة ما عندوش بلاصة. و même لو كان اختار الجزائر ولعب في l'équipe nationale وراح يسييه مثلا هذا l'entraîneur جديد، حيسييه ماتش، زوج، ثلاثة، أربعة، الأداء تاعو حيبقى قرعة، ما حيدير والو، ما حيدير والو بكل صراحة خاوتي. يسمى ماهوش joueur اللي تكثر عليه بزاف الحس. وعلى كل حال يا خوتي، الحكاية راح تبان في جوان، كي نزيدو نلعبو مباريات أكثر راح نقدرو نحكمو. ولكن من الزوج مباريات هذوما، كيما قلت لكم خوتي، عندنا des joueurs اللي نقدرو نديرو بهم كاش حاجة. يعني دوك حنا لازم l'entraîneur هذا يبدا يبني في l'effectif هذه، لان كاين les joueurs تقدر تميز في المباراتين هذوما، تقدر تميز بلي les joueurs كانوا يلعبوا حرار، surtout ال but ال deuxième تاع بن زياد، تفهم بلي كاين مستوى، عندنا لاعبين عندهم مستوى معين. هذا ما كان خوتي، هذا واش حبيت نقول لكم. نقول لكم صحة عيدكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر، والسلام.